السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أخواني. ننتظر قليلا حتى يتابع بقية الأصدقاء إن شاء الله تعالى. الصوت واضح إخواني حتى يعني نجرب. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وجزاكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ يوسف يا محمد. عليكم السلام ورحمة الله شيخ عمار، الله يحفظكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله شيخ مهدي، الله يحفظكم. إذن نبدأ على بركة الله عز وجل. أول هذه اللقاءات الذي هو عنونتها حقيقة المذاهب الفقهية. بداية قبل الشروع في موضوع اليوم، وهو حقيقة المذاهب الفقهية مدارس لفهم الشريعة. كثير من المشتغلين في العلم سواء كان من الشيوخ ومن طلبة العلم ومن يتصورون أن الدعوة إلى الرجوع إلى المذاهب واتباعها، المذاهب الفقهية الأربعة واتباعها، أنها دعوة لإحياء التعصب أو دعوة لإحياء التقليد الذي ذمه الله عز وجل في كتابه والنبي صلى الله عليه وسلم. لكن هذا الاعتقاد وهذا الظن بعيد جدا عن الصواب. لذلك اقتضى من المشتغلين بالعلم الشرعي ولا سيما باتباع المذاهب أن يبينوا حقيقة الدعوة إلى الرجوع إلى المذاهب الفقهية الأربعة. يعني طبعا هنا نقصد بها المذاهب الفقهية الأربعة لكل بلد مذهبه الذي اشتهر فيه. موضوعنا اليوم إخواني هو حقيقة المذاهب الفقهية مدارس لفهم الشريعة. وهذا النص استفدته من كتاب الشيخ عبد الكريم زيدان رحمه الله تعالى رحمة واسعة، أن المذاهب الفقهية الأربعة هي مدارس لفهم الشريعة. ولا بد أن نعرف ماهية المذهب. فالمذهب كما هو معلوم عند أهل اللغة ومن ذهب يذهب فهو ذاهب، والمذهب مصدر ميمي وهو اسم للزمان والمكان. اسم للزمان بمعنى المذهب مذهبي الساعة الفلانية إلى كذا، وللمكان مذهبي باتجاه اليمين. والمذهب في الاصطلاح هو قول الإمام في المسألة أو آخر قول للإمام في المسألة، باعتبار أن الأقوال تعددت عند الأئمة رضي الله عنهم. هذا بالنسبة للتعريف الاصطلاحي. تقسيم المذهب وتقسيم المذاهب الفقهية، تقسيم المذهب ينقسم إلى قسمين: مذهب شخصي ومذهب اصطلاحي. المذهب الشخصي وهو ما نص عليه الإمام. أنا هنا أتكلم ليس فقط من جهة مذهب الحنابلة، وإنما للمذاهب الأربعة. فالمذهب الشخصي هو قول الإمام أو ما نص عليه الإمام أو ما نقل عن الإمام قولا منصوصا عليه.
والمذهب الاصطلاحي هو إما أن يكون تخريجا على رواية للإمام، أو لازم لقول الإمام، أو قاعدة خرج عليها الأصحاب، خرج على هذه القاعدة التي تكلم بها الإمام، أو لفظ مصطلح أطلقه الإمام واحتمل معنيين. فهنا يختلف الأصحاب، يعني يختلف أصحاب الإمام. على سبيل المثال قول الأئمة أكره كذا، أحب كذا، فهنا اختلف العلماء في هذه، فهذا أيضا يؤثر ويعتبر من المذهب الاصطلاحي ليس من المذهب الشخصي. طبعا في مسألة هنا أيضا أحب أن أعرج عليها، خاصة مما قيل عن مذهب الحنابلة أن المتأخرين خالفوا الإمام في كتبه، لا سيما في المنتهى والإقناع، وهذا حقيقة إجحاف وظلم لفقهاء الحنابلة المتأخرين. هم لم يخالفوا، وإنما كانت تخريجات عندهم وأوجه اعتمدوها. لذلك يعني الآن لما المتأخرون من الحنابلة عندما يأخذون بقول شيخ الإسلام تقي الدين ابن تيمية في مسألة، يعني عند المتأخرين هذا أيضا مهم جدا، إذا لم يجدوا قولا في مسألة معينة للإمام، هنا نظروا أو وجد قول لتقي الدين ابن تيمية رحمه الله يعتبروه مذهبا. انتبهوا لهذه المسألة، يعني لعظمة الإمام ابن تيمية رحمه الله عند المتأخرين وإجلالهم له. إذن المذهب الاصطلاحي هذه طبعا توطئة أخواني حتى نعرف يعني لماذا هذه المذاهب الأربعة، لماذا هي مدارس فقهية، لماذا هي مدارس فقهية. وأنا ذكرت سلسلة المواضيع بإذن الله تعالى التي سنتكلم عنها أسبوعيا، لما لها لا سيما الباحثين. عندنا قضية الدراسة الأكاديمية، وعند الباحثين في الدراسات العليا لا زال عندهم إشكالات، يظنون أنهم يستطيعون أن يأتوا بما جاء به المذاهب الفقهية. هذا من جهة. من جهة أخرى أيضا هنالك ظن عند بعض المتبعين للمذاهب، يعني نصوصهم وكلامهم يتضمن أنه لا يجوز مخالفة المذهب. لذلك أنا افتتحت هذه المحاضرات بالمذاهب الأربعة مدارس لفهم الشريعة. هل المذاهب، هذا السؤال، هل المذاهب، لأنه هذا السؤال أيضا له تعلق، هل المذاهب الأربعة يعني محصورة بهذه الأربعة؟ هل المذاهب الأربعة محصورة بأربعة أم هي أكثر من ذلك؟ يجيبنا عن ذلك العلماء هي أكثر من أربعة. المذاهب الفقهية السنية هي أكثر من أربعة. عندنا على سبيل المثال مذهب السفيانين، سفيان الثوري وسفيان بن عيينة، وعندنا مذهب كذلك إبراهيم البتي والليث بن سعد وأبو ثور وغيرهم من الأئمة، والأوزاعي وداود بن علي الظاهري. هؤلاء كلهم أئمة وكلهم مذاهب. انتبهوا إخواني، هذه كلها مذاهب فقهية. هذه المسألة التي نتكلم بها مهمة جدا حتى نقف موقف الوسط بين من يريد أن يطرح هذه المذاهب ويظن أن لديه القدرة لتأسيس مذهب أو يعني من هذا القبيل، يعني أعجب بنفسه وظن أنه يستطيع أن يأتي بما جاء به الأولون. فالمذاهب الفقهية ليست محصورة بأربعة هكذا قرر، لكن شاء الله عز وجل أن يحفظ هذه المذاهب الأربعة
هذه المذاهب الأربعة جعل الله عز وجل هيأ لها وقيض لها علماء حرروها وصنفوا فيها ونشروها وفرعوا عليها التفاريع، لأنه مدارس لفهم الشريعة. إذن أسباب تعدد المذاهب، يعني أسباب تعدد المذاهب الآن هو اختلافهم في الفهم. الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين عندما نظروا في نصوص الوحي ونظروا في كلام النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في عصر النبي صلى الله عليه وسلم اجتهد الصحابة، في عصر النبي صلى الله عليه وسلم اجتهدوا، وهذا الاجتهاد بسبب الفهم. يعني نأخذ على سبيل المثال النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. طيب، عندما صلى بعضهم في المدينة وبعضهم صلى عندما وصل، هذا نتيجة يعني تفاوتهم في الأفهام، تفاوت الصحابة رضي الله تعالى عنهم في الأفهام، كذلك اختلافهم في الأفهام عن النبي صلى الله عليه وسلم. فأسباب تعدد المذاهب، أسباب تعدد هذه المذاهب هو اختلاف الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين في فهم النصوص الشرعية، نصوص الوحي، نصوص القرآن والسنة. هنا لما اختلف الصحابة رضي الله تعالى عنهم في هذه الأفهام انتقل هذه الأفهام انتقلت إلى زمن إلى عصر التابعين، فالتابعون لهم بإحسان تلقوا العلم عن الصحابة وأخذوا العلم عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. لذلك تفرق الصحابة على مذاهب، ثم تفرق التابعون على مذاهب، ثم جاء من بعدهم الأئمة الأربعة وغيرهم ممن ذكرناهم آنفا كالسفيانين وغيرهم. تفرعت هذه المذاهب بسبب الأصل اللي هو اختلاف أفهام الصحابة رضي الله تعالى عنهم. وقلنا قبل قليل أسباب انتشار المذاهب الأربعة خلافا للمذاهب الأخرى. المذاهب الأربعة امتداد لمذاهب الصحابة، هذا يجب أن يفهم. المذاهب الأربعة امتداد لمذاهب الصحابة رضي الله تعالى عنهم. الآن نستعرض كيف هم امتداد لمذاهب الصحابة. يعني لما يأتيك يعني ممن لا يرى المذاهب الفقهية، طبعا هو ينقل منها، يعني هذه أيضا مشكلة كبيرة في عقول كثير من الذين يتنكرون لهذه المذاهب. يظن أن المذاهب الفقهية آراء مجردة عن الرجال، لكن هذا غير صحيح، فهي امتداد لمذاهب الصحابة رضي الله تعالى عنهم. فالإمام أبو حنيفة عندما دخل على المنصور وكان عنده عيسى بن موسى، فقال هذا أعلم أهل الدنيا، فقال على من تلقيت يا أبا حنيفة؟ قال تلقيت عن أصحاب عمر عن عمر، وتلقيت عن أصحاب علي عن علي. انظروا كيف يكون السند المتصل. والإمام مالك معلوم أخذ يعني غالب العلم عن نافع مولى ابن عمر، وابن عمر ونافع مولى ابن عمر، ومعلوم من هو ابن عمر، أحد أعلام الصحابة المجتهدين. كذلك الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه أخذ عن مالك وأخذ عن غيره. والإمام أحمد رضي الله تعالى عنه أيضا أخذ عن الإمام سفيان بن عيينة، وسفيان بن عيينة أخذ عن عمرو بن دينار، عمرو بن دينار أخذ عن ابن عباس. إذن هي سلسلة
متصلة السند، سلسلة متصلة السند، هذا الذي يجب أن يفهم. فالأئمة الأربعة هم امتداد لمذاهب الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. بعد هذه المقدمة إخواني، بعد هذه المقدمة الآن نأتي ونتكلم في جوهر الموضوع الذي هو المذاهب الفقهية، الأدلة على أن المذاهب الفقهية مدارس لفهم الشريعة. الشريعة معلوم مصادر استدلالها: القرآن والسنة والإجماع والقياس. الصحابة رضي الله تعالى عنهم كانوا يتلقون نصوص الوحي من النبي صلى الله عليه وسلم، سواء كان القرآن أو السنة. لذلك تعددت مذاهب الصحابة بسبب الأفهام كما تقدم ذكره. إذن هي مدارس لفهم الشريعة. الصحابة رضي الله تعالى عنهم لما فهموا النصوص الظنية، واجتهدوا بها، لم يصيروا إلى قول واحد، وإنما تعددت الأفهام، وبتعدد الأفهام تتعدد المدارس. لذلك انتبهوا لهذه المسألة مهمة جدا. المذاهب الفقهية الأربعة مدارس لفهم الشريعة، ليست هي الإسلام، ليست هي نصوص الوحي، لأنهم اختلفوا في مسائل ظنية مع الالتزام بالمحافظة على اتباع المذاهب الأربعة. أقول هذا القول لأنه إن شاء الله تعالى فيما سيكون بإذن الله تعالى نتكلم عن قضية: هل المسلم يلزمه أن يتمذهب بمذهب معين لا يخرج عنه، لا لرخصة أو لغير رخصة؟ هذا متعلق، وتذكروا هذا الكلام إن شاء الله تعالى. إذن المذاهب الفقهية ليست هي الشريعة الإسلامية، هي من الشريعة الإسلامية، هي من الشرع. المذاهب الفقهية الأربعة هي من الشرع، ليست هي الشرع. الأدلة على ذلك كثيرة، منها فهم الصحابة للنصوص الظنية، لأن القطعية لا مجال للتأويل فيها. إذن النصوص التي تحتمل التأويل هي التي أدت إلى اختلاف الصحابة رضي الله تعالى عنهم، ثم انتقل هذا الخلاف إلى التابعين، ثم انتقل إلى تابع التابعين. ويشهد لهذا ما رواه البخاري رحمه الله تعالى بسنده عن أبي جحيفة، سأل علي رضي الله تعالى عنه فقال له: ما تجدون من الوحي إلا هذا القرآن؟ فأجابه رضي الله تعالى عنه: لا والذي فلق الحبة وبرأ النسمة، إنما هو الفهم. هكذا قال علي رضي الله تعالى: إنما هو الفهم. إذن فهم الصحابة رضي الله تعالى عنهم، ثم قال علي: وما في هذه الصحيفة. إذن الفهم هو الذي أدى بالصحابة رضي الله تعالى عنهم إلى تعدد الآراء. هذا أول الأدلة، فهم الصحابة للنصوص الظنية. الدليل الثاني اجتهاد الصحابة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الاجتهاد أورث أو أثمر الخلاف في الأفهام. كذلك نفس تعدد المذاهب الفقهية هو بحد ذاته دليل على أن هذه المذاهب الفقهية مدارس لفهم الشريعة. ما أريد أن أصل إليه إخواني كثرة الكلام حول المذاهب، وهذا ملخص اللقاء كالآتي: أن المذاهب الفقهية
هي امتداد لمذاهب الصحابة، المذاهب الفقهية الأربعة. والمذاهب الفقهية الأربعة ليست محصورة بأربعة، إنما أكثر من ذلك. أيضا هي مدارس لفهم الشريعة، بدليل أنهم نقلوا علم الصحابة رضي الله تعالى عنهم حتى أصول الفقه. انتبهوا إخواني، حتى أصول الفقه وإن كان قد استحدثه الإمام الشافعي وأول من كتب به، إلا أنه منقول عن الصحابة. الصحابة رضي الله تعالى عنهم والتابعون لهم بإحسان لم يكن عندهم لغة، يعني لم يكونوا يحتاجوا إلى علم أصول الفقه بسبب لغتهم العربية السليقة. كانوا يعرفون أن ما تدل على العموم، كانوا يعرفون من تدل على العموم، وهكذا. هذه المسائل نقلها الأئمة الأربعة، لكن صنفوا لها مصنفات لتبسيط العلم ولتيسير العلم. الفائدة من هذا اللقاء إخواني أننا نثبت هي مدارس لفهم الشريعة، وأقوى الأدلة على أنها مدارس لفهم الشريعة هو جواز الانتقال من مذهب إلى مذهب لدليل أو لقول عالم آخر. هذا ما تيسر لنا من اللقاء حتى لا نطيل. وإذا كان عندكم سؤال أو استفسار لمسألة معينة نجيب عنها بإذن الله. وأكرر فائدة هذا الأمر، يعني هذه المسائل التي نتحدث بها منها بيان خطأ وغلط من يقول أن المذاهب الأربعة هي أقوال رجال، وبيان غلط من يقول أننا نستطيع أن نتخلى عن المذاهب الأربعة، وأيضا بيان غلط من يقول أنه لا يجوز الخروج عن مذهب واحد. أنا لم أقل مذاهب الأربعة، نحن نقول مثل ما قال أئمتنا اليوم لا يجوز الخروج عن المذاهب الأربعة للمقلد، لا يجوز الخروج عن المذاهب الأربعة للمقلد. فإذا كان أحد من المتابعين ومن الأصدقاء عنده سؤال فليتفضل. يعني اللقاءات هذه ليست من اللقاءات المعهودة أنه نتكلم وننظر لقضية التقليد لمذهب من المذاهب، لا. هذه المحاضرات، هذه اللقاءات ستتمحور حول 3 أغلاط: غلط في طرح المذاهب وتركها، وغلط آخر في أنه بعض المعاصرين يدعي أنه يستطيع أن يأتي بما أتى به الأولون، والغلط الثالث هو قضية إلزام المسلم بمذهب واحد لا يجوز له الخروج عنه. كأنه لا يوجد سؤال. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أخي أبو علي. بمعنى إن شاء الله نبحث ونحاول أن نسدد ونقارب ونقف في الوسط بين ما يجري الآن في الساحة العلمية بسبب الفوضى العلمية الناتجة عن ترك المذاهب الأربعة أو أحد المذاهب الأربعة بالنسبة للمقلدين، والثانية بالنسبة لي الآن أيضا ظهرت طائفة تدعو إلى التمذهب لكنها تخالف المذاهب التي تدعو إليها. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بالنسبة لمذهب الظاهرية لم ينتشر. مذهب الظاهرية أصول وله يعني قواعد، لكنها اندثرت منذ زمن.
هذه يعني ظاهرية نستطيع أن نقول ظاهرية معوقة، ظاهرية معوقة كسيحة، لا ترتقي أن تكون ظاهرية، لأن الظاهرية تختلف. يعني ابن حزم الظاهري كان إماما وعالما، يعني بغض النظر عن مخالفته أو موافقته. اليوم لا يوجد مذهب ظاهري، وإنما هو تمسك بالنصوص وتمسك في غير محله. نعم. ليس فقط المذهب الظاهري، اليوم هنالك في عموم العالم الإسلامي يعني الأكاديميون وكأنه يعني بمصنفاتهم التي يوزعونها في الجامعات كأنهم يريدون هذه المذاهب، وهذا طبعا لا قدرة لهم عليها. الأخ عمر، هل المذاهب الأربعة للتعبد أو للتعلم فقط؟ وإن كان هذا السؤال يعني سابق اليواني، لكن لا حرج أن نجيب عليه. المذاهب الأربعة مثل ما قلنا أنها مدارس لفهم الشريعة، فعن طريقها نفهم الشريعة. يعني على سبيل المثال أنت متعبد بمذهب الحنابلة، تصح عبادتك بما تعبدت به وبما قلدت به الحنابلة. أما قضية أن للتعلم فقط، هذا مبحثه يطول، يعني حتى لا تدخل المواضيع في بعضها، لكن نقول تصح عبادة من قلد أحد المذاهب الأربعة، وتصح عبادة من سأل عالما أو سأل شيخا وأفتاه في مسألة وتعبد نص فقهاؤنا. عليكم السلام شيخ أحمد، يا مرحبا. في خطوط رفيعة جدا، أو نقل شعرات بين مسائل، بين التقليد والتمذهب، بين التمذهب والتعصب، بين كذلك التعبد والتعلم. يعني نحن الآن نوجه نتعبد بفهم هذه المدارس، ونوجه طلبة العلم أن يسلكوا طريق العلماء الذين ساروا على طريقة هذه المذاهب. لو قدر أنه وجدت مذاهب الآن في زماننا، مثلا لو حفظ الله عز وجل مذهب سفيان الثوري، حفظ الله عز وجل مذهب سفيان الثوري، لكان الآن الناس أيضا تتعبد بمذهبه. لو قدر وأن مذهب الأوزاعي أيضا كانت الأمة أيضا تتعبد. يعني القضية ليست محصورة بالمذاهب الأربعة، لكن الله عز وجل شاء أن يحفظ هذه المذاهب. نعم. أنا أؤثر أن تكون اللقاءات مختلفة، أن يكون الكلام موجز، ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا وأن ينفع بنا. إذا كان في سؤال آخر أخواني. يتساءل يقول هل يعني الآن لما يجوز لي أن أستفتي شيخ، أليس يجب علي أن أستفتي الشيخ شيخ الفقه الذي أنا منتسب إليه؟ لا يلزم هذا، لأن فتوى أو مذهب المقلد مذهب مفتيه، مذهب المستفتي مذهب مفتيه، أيا كان من المذاهب، سواء كان يعني المذاهب الأربعة،
حصرا المذاهب الأربعة. قضية اتهام مذهب الحنابلة بالتعصب أيضا هذا مما ظلم به الحنابلة. اليوم حتى هذه قد تكون المعلومة تخفى عن البعض. اليوم فتاوى المعاملات، غالب فتاوى المعاملات في العالم الإسلامي على المذهب الحنبلي لسعته. مذهب الحنابلة ليس مذهبا، أو الحنابلة ليسوا متعصبين، على العكس تماما، على العكس تماما. وإنما من نقلوا صورة مغايرة لما عليه، وإلا من اطلع في كتب المذهب يعلم جيدا سعة هذا المذهب. حتى يعني الكلام عن فقهاء المذهب كابن تيمية رحمه الله تعالى أيضا يتهم بالتشدد ويتهم بغيرها، وهذا غير صحيح. الناظر في كتب الحنابلة، وأنا قلت لا سيما المعاملات، يرى جيدا وبوضوح سعة هذا المذهب. هذا المذهب مذهب الحنابلة فيه روايتين، وفيه الأربع، وفيه الخمس، وفيه العشر. حتى مما ذكر ابن تيمية رحمه الله قال أضعفها يوافق الحق. هنا أضعفها بالنسبة للترجيح عند هذا بعض العوام، طبعا حتى باقي المذاهب ملتزم بالمذهب الشافعي، هل يجوز أن أخرج في بعض المسائل لضعف الدليل في هذه المسألة مثل لمس المرأة؟ قضية ضعف الدليل لا نقول هكذا. العلماء لا يجيزون الخروج من مذهب إلى مذهب آخر إلا بدليل أو بقول عالم، والدليل يدركه